if we are giving each one dunya, asking a second one. طمع عندهم طمع لا ينتهي. صحيح. سبحان الله. يعني طمعهم يجعلهم لا يقدرون قيمة ما بين يديهم. هذا هو ما في شكر. الناس ما يشبع من الدنيا. سبحان الله. يعني طمع يا هو بدك تتركه بدك تمشي. لم يملك خزائن الأرض قارون ترك وما أخذ معه شيء. لا. أخونا دكتور، بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الناس أيها الناس، بسم الله الرحمن الرحيم. أن يقول الإنسان بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. خزائن الأرض وخزائن في الجنة. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني أدنى مرتبة يلزم للإنسان أن يقول يوميا 40 مرة بسم الله الرحمن الرحيم. من يزيد لله الله يعطي زيادة. دنيا مش لأي واحد. دنيا يقول أنه أنا للكل، مش أنا لواحد إنسان. شو بدكم تعملوا إذا أنتم تملكوني؟ مش أنا أبقى غلبة، مش أنا. دنيا لأجل أهل الدنيا، ما يحمل دنيا من هنا إلى الآخرة إلا بطريق يعمل الإنسان خير غيره بالباقي في الدنيا. شو أرسلت لآخرتك موجود هناك. هل تركت هذا ما لك شيء من الدنيا. كم ملايين من الناس وملوك قالوا هذا الدنيا تبعي، وتركوا وراءه ما أخذوا شيء. حتى ملوك هم اللي تملك طويل عريض ملك عندهم، ما أخذوا معهم شيء في قبرهم. قبر على قدره، لكن منطق ما في إنسان، فكر ما في. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول
تفكر ساعة خير من 70 سنة. من عبادة السنة. تفكر شو بدي يصير، شو صاروا اللي من عهد آدم عليه السلام إلى الآن ناس شو صاروا. تحت التراب بنوا سرايا كسور من الذهب من الفضة، زينوه أنواع أشكال، لكن آخر الأمر أخذوه تحت الأرض. ما في فكر. طماعين صار ناس، يعني ليش طمع. الله بده يسأل يا عبدي شو جبت لنا الدنيا هنا؟ لا شيء. أنا أعطيتك الدنيا كل شيء لأجل آخرتك، ما أرسلت هون أي شيء، لا تركت هناك. لكن ناس ما عندهم فكر، خلاص نسيوا آخرتهم واشتغلوا بدنياهم، لا خير لهم. الله أكبر، الله سبحان الله العظيم. ولا تغرنكم الحياة الدنيا. دنيا بغرر إنسان، يقول تعال أنا لك كذبا ونفاقا. لمن كان دنيا؟ لا لأحد، لا، لكن غرتهم الدنيا، قالوا أنا بيكون لك، خذ بعدين قل من يفكر عاقبة الأمر. لا حول ولا قوة. ولا تغرنكم الحياة الدنيا. الدنيا غرور ما هي. في التواريخ القديمة في عهد أول زمان مشهور اسكندر Alexander the Great. سبحان الله، رجل واحد شاب، هو شاب عنده عزم، مشى من مقدونيا إلى آخر حدود الهند، فتح
بلاد صار من أعظم إمبراطورية في تاريخ الإنسان. هذا شاب سبحان الله العلي العظيم. هو راح واستولى على ملوك، غلبهم وصار من الملوك اللي مثله قليل. سبحان الله. من بلاد الهند اللي وصلت أوصلني ربي. رحت هناك والناس اجتمعوا عليه وخطبتهم خطبة فيهم. ومن هذيك نقطة كان آخر نقطة اللي ألكسندر the Great اسكندري كبير وصل ورجع مثل موج شو جاي على الساحل بده يمشي لكن يرجع، يأتي ويرجع. رجع سبحان الله العلي العظيم وقت وصل ميسوبوتاميا. كلمة يونانية، تفهم؟ يوناني؟ ميسوبوتاميا بين النهرين دجلة وفرات. ورجع لحد بغداد. سبحان الله. جاءه الموت وهو دعا تبعوا جماعته اللي هم درجة الأولى في القرب لإسكندر كبير. قال: أيها الناس، أنا طريق الموت مثل كل العالم، كمان أنا بدي رايح. هذا المرض اللي وصل لدي إلى هنا، لكن لكل إنسان حق أن يوصي وصية. عندي وصية، يقول هو: تعالوا عندي اسمعوا مني. وصيتي سوف أموت
فتضعوني في التابوت. وصيتي عندكم ناس يجعل يدي أمواتهم بالكفن. أريد وصية هذا أن لا يضع يدي في كما يجعل الناس. أريد عندما مت بدكم تحملوني أن تجعل يدي خالد مشان انه رايح ما معي برات التابوت. أنتم بدكم تسألوا بأي شيء هات. قل لهم هل وصل آخر الدنيا شرقا وغربا استملك خزائن الملوك. ناس بده يظن أنه اسكندر كبير هو حامل خزائن اللي استولى عليه. أحب أن أفرجيهم أن اسكندر ما أخذ شيء في يديه. لكن وين عقل هذا الإنسان هلا؟ لو حد اسكندري كبير سبحان الله، سبحان الله، عقل إلا الله أعطاه أما العقل. وهو فكر وقال نصح لعباد الله إلى آخر الدنيا. أيها الناس، لا أحد يأخذ معه شيء. لو كان أخذ واحد شيء من الدنيا كنت ذاك أنا. شوفوا يدي فاضي. ناس ما بيقرروا هدول الأشياء تواريخ. نصيحة عظيمة جدا. كنت بإسبانيا أندلس، وجماعتي هناك أخذوني بيفرجوني آثار من السرايا. دبروني، بعدين أخذوني لمدفن الملوك تبعهم. دخلنا تحت، مشينا، كان إشارة هناك. أنا قلت في إشارة ملوك جوا، ملوك ما بدي نصوت.
امتصلنا أمر. رحت كان سبحان الله مقر كبير جدا، وشفت سبحان الله العلي العظيم ملوك تباهم في بانيو اللي يغتسل الناس داخله، في بانيو مثل تبانا في لحد سائر الملوك كان بنحط مرمر لحد. هذا نشوف كل بانيو. I may say 40, you may say 50. So many kings and emperors كان إشارة هكذا. أنا مش عارف، مش عارف يسمعوه راح الصوت olmasın، لا يزعجهم كلامنا، لا ترفع أصواتكم، لأن هذول امبرور كينج امبرورز هكذا. سبحان الله. يمكن 61 70 أقل 60 أو 70 ملك كلياتهم هناك. أنا سألت معهم شيء ولا قرش، قالوا ما أخذوا ما أخذوا. كم من قوة وخزائن لهم، ما جابوا خزينة واحد منهم يضعوا على رأسه. لا حول ولا قوة. والإنسان في هذا الزمان أصبحوا طماعين للدنيا في الغاية، يظن أنه بده يكون له، ما في. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لو قال كلمة طيبة لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله كان ينفعهم. لو حطوا هذول الملوك لو حطوا خزائن تبعهم ما ينفعهم، خلاص. لمن تحكي؟ لا حياة لمن تنادي. عرفت؟ لا حياة لمن تنادي. أحيانا بعرف أنا عربي. حلو. سبحان الله لا إله الله. إيه لمن عم تحكي دكتور؟ لو خاطبت الشر أجابوني، بني لو أجابوني بني آدم ما يجيب. الله سبحان الله. توبة يا ربي، توبة يا ربي، توبة. ألهمنا رشدنا. آمين. اللهم ألهمنا رشدنا.
أليس فيكم رجل رشيد؟ ما فيها. الله عز وجل في القرآن العظيم يحكي حكاية رجل مؤمن في قصر فرعون، كان عاتبهم يقول لهم أليس فيكم رجل رشيد؟ ولا واحد، هلك ولا نصف. والله نصف. أمان يا رب. فاتحة. مولا توبة يا ربي، توبة يا ربي. آمين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك يا ربي، يا ربي يا الله. توبة يا ربي. اللهم فلا تغرنكم الحياة الدنيا غرتهم الحياة الدنيا. أمين يا الله. يلا. شكرا.